شنو هي ليدي نتاع الندوه هذه؟ ليدي سي كيفاش عبدي سي انجاجي في الشان بوبليك كو سوسوا معناها في السانديكا ديتيديون ولا كو سوسوا في السياسه ولا كو سوسوا في الريف يجي يحكي ليكسبيريونس نتاع ان جون تونيزيان ساهم الى بارتيسيبي ومارس حقوقه. ما نحبوش معناها تحكيوا لنا خرافات معناها وحكايات نعرفوهم معناها ثم ما نعرفش قداش من ندوه باش الناس معناها يتقابلوا فيهم باش يحكيوا معناها حكاياتهم. نحبوا نفهموا كيفاش مواطن تونسي معناها كان معناها قاعد على الفوتوي نتاعو يتفرج في التلفزه يتفرج في تي في سات يقول لك انا معناها التلفزه هذه كرهتها وهذا النظام هذا كرهته والظلم هذا انا كرهته كيفاش معناها يخرج من داره وكيفاش معناها يمارس الواجب معناها كمواطن معناها في الشون بوبليك كاو. هذاك هو السؤال. فما مشكلة في تونس اللي هي القناقر معناها والكياسات والبلاصات والسبيطارات نحسبوهم انجازات وش عليه معناها ثم شخص بفلوسه معناها بالفلوس اللي عنده في البنك نتاعو عمل لنا احنا معناها ما ساندناش ما عطيناش الفلوس نتاع الضرائب جاي نو زافون في سيرفيس قالنا عيب انتوما ما تستحقوش اما انا باش نعمل لكم السبيطار ولا انتوما معناها ما مسألتوش وباش نعمل لكم مكتب راهو الفلوس معناها مش فلوس جماعة فلوس نحن فلوس الشعب ثم فرق كبير هذه معناها في العقلية لازم تتبدل راهو معنا شكون معناها معناش باش نشكروا السيد الرئيس ولا معناش باش نشكروا على الانجازات ولا على السيرفيس اللي نورون خاطر سو سون با دي سيرفيس عامل فلوسنا نجمو نحاسبوا في تونس يقول تقول راهو كلاو فلوس الشعب تقول لك هي بالرسمي سرقوا اما مش مشكلة على خاطر كان سرقوا ومعناها كان سرقوا عملونا قنطرة أي ميساج لازم نبداو واعيين اللي الفلوس فلوسنا قاعد توا نشوف ما نعرفش حكيت فلوس الحج جوست معناها دو مينوت أنا حكيت فلوس الحج تتفرج في التلفزة سيد الرئيس معناها إلى بيي الحج فهمت لك العزوزة هذيك ولا العزوزة هذيك أي أنا كمواطن معناها جي كيستيون كي تخي تخي سامبل ويظهر لي معناها سي كيستيون ليجيتيم الفلوس اللي خلصوا الحج مش نتاع واحد مش نتاع اثنين وخلصوا ساعه ساعه على علاش وخلصوا لوبيراسيون تاع نبيل شو اسمه الكوميك نهدي نشكروه معناها على خاطر الى بيسا انا عندي ان كيستيون اما نشكروه اما نشكروهش على خاطر نعرفوهم فلوس الشعب وجي با غوميرسي الفلوس اللي عطيتهم انا وجيمري بيان كون كونسلت قبل بور سافوار كان عيني في عطي لوبيراسيون تاع نبيل نهدي ولا لا ولا لا دوزيام كيستيون سي سي با فلوس الشعب ما عنديش نحاسب يقول لك مكتوبه هو اي اما نحب نعرف مكتوبه هو الفلوس اللي في مكتوبه منين جاي هذاك السؤال انا نحب نطرحه كمواطن شهريه هو الشهريه نتاعو معناها فوالا سي تو لو فات معناها دافوار لونسي ليدي لو فات قالت كونكريتمون توا لينا معناها يمكن اربع سوايع ولا خمسه سوايع نحكيو سي لا بروميير ايدي كونكريت سي لا بروميير بروبوزيسيون كونكريت اللي خرجت من هون وشوف كو اون سوا معناها سي تري تري انتيريسون. Là où je suis moins d'accord avec toi, Inès, c'est l'idée de dire « j'ai besoin de m'identifier à quelqu'un, ou de m'identifier à un mouvement, ou de m'identifier à quelque chose. » C'est ce que nous avons fait. C'est ce que nous avons fait. Tout le monde. On n'est pas des enfants, d'accord. On a eu le paternalisme de Bourguiba, on a eu le paternalisme de Ben Ali. C'est vrai. Rabbi, on a dit qu'il y a des enfants grands, qui sont à Bourguiba. Il dit que c'est tout le monde, on a fait tout. هو معناها كذبه نعرفوها معناها اللي عملوها الفلاقه اللي عملوها معناها المواطنين التونسيين مش بورقيبه عمل كل شيء وحده ومعناها والحكايه تعاودت ديبوي 87 طيب من بعد شتو زين باور دونك بار فاهمين اون كومبرون معناها لا سيتياسيون تاع البلاد فاهمين اللي نجم لازم نتحركوا ليدي سي با دو تو معناها دو دوني دي لوسون اما ليدي سي دو كونستاتي كو برسمي معناها المواطنه في تونس ولات طبقات علاش علاش معناها ننكروا اللي ثم فرق ما بين معناها لطفي وما بين مظهر وما بين جماعه يقول لك انا نساعد بلادي كي نقرا ديجا نساعد بلادي. وش تخرج نساعد بلادي؟ الناس معناها ضاربين الحبس، الناس قاعدين يناضلوا معناها مش على حقوقهم بركة مظفر مش قاعد معناها ما نضلش جوز على حقه، لطفي ما نضلش جوز على حقه معناها كلطفي، ما هو ناضلوا على حقوق الناس كل. اي تو واحد قاعد معناها في كرسي يقول لك انا معناها جو سوي ابوليتيك. اش معناها جو ابوليتيك؟ ابوليتيك معناها خواف. فاهمين اش فما في البلاد ثم معناها طبقات ثم شويه دي سيتويان قال لك انا نحب نمارس معناها ما سيتويانتي لطفي قال لك انا نحب نمارس ما سيتويانتي رانيا قالت لك انا نحب نمارس ما سيتويانتي مظفر كيف قال لك انا النظام هذا معناها طيح لي سروين قاعد نمشي معناها
نشوف روحها نقلب على روحي سورتو ما نحبش نشوف روحي في مرايه ما نحبش نشوف روحي في مرايه حتى ما نحش من روحي باش نعرف باش نعرف باش نعرف ثم ناس اخرين جو تخوف بلو انيس هربت ولا ثم دي جون قال لك انا جو نو فو با انكور مونجاجي اي احنا في بيرسا ان توكا اون كونسيدير كو لونجاجمون راهو سي با اون اوبسيون ديتر سيتويان سي با اون اوبسيون معناها موش تحب ولا ما تحبش على خاطر كي تدخل السبيطار ولا كي تقري ولادك غراتويتمون ولا كي تشري لهم كلوب كتب على خاطر عندك معناها دي ميكانيزم ديت تشري الكتب tu veux bien prendre معناها اما كيفاش معناها تاخذ tout ce que tu peux prendre ومن بعد tu ne donnes rien en retour c'est pas possible. C'est pas il faut s'engager dans le sens manière on donne des leçons. On dit il faut s'engager à la fin on n'a plus d'autre choix que de s'engager. Ouais, je pense que manière la frontière qui va se dessiner de plus en plus dans les mois qui viennent ou même dans les années qui viennent. Vous allez voir qu'il y a une frontière qui va se dessiner entre des gens qui seront citoyens ou des gens qui ne seront pas citoyens ou voilà qui ne mériteront pas leur citoyenneté. Une chouffe les débats, une chouffe au Facebook, une chouffe qu'on est stigé, on a carrément des consultations citoyennes, on a des sondages. الناس يجيو يقول لك اي اما بيرسا نحبوا نفهموا شويه شنيه خاطر بالرسمي الناس ماهمش فاهمين شنيه بيرسا يقول لك شنو لايكيين ولا اسلاميين ولا شنو دروات غوش ليبرال اون لو ريبون راهو سا بو بالرسمي معناها باغيت خاسي اترونج الريبونس نتاعنا اما لا ريبونس راك الناس اللي يحكيو هذا معناها لايكي واسلامي وغوش ودروات راهم بالرسمي عايشين في وهم بالرسمي على خاطر كان تقول معناها ثم في تونس المهم وفما في تونس الأهم الأهم راهو سي با دو سافوار معناها سي اون سيدونتيفي على دروات ولا غوش ولا سي اون سي اون اولترا ليبرال ولا سوسياليست اون نون اي با انكور لا اون نون اي با انكور لا لو مينيموم تاعنا معناها نوتر دينيتي اون لا با دونك شنو تحب تحكي اورينتاسيون بوليتيك او بروغرام بوليتيك تي ايجا ناخذو لو مينيموم اللي عندنا لو مينيموم معناها نوتر ليبرتي و سي سي فالور معناها سامبل معناها لي فالور نتاع ليبرتي و لا فالور نتاع لي دينيتي Idorli, je pense pas, mana qui est un citoyen tunisien, les mouchmouch. Idorli, tout le monde est d'accord pour constater, mana on n'a plus de dignité, on n'a pas de liberté. Ou idorli, chaque citoyen tunisien, il prend le en mana, je considère que c'est quelque chose d'important. Je vais dire d'un mana, andou karam ou andou horik. Donc il faut s'engager, Inès. C'est ça. On n'a plus le choix. On n'a plus le choix. Il y a des gens qui vont déserter leur citoyenneté, ou il y a des gens qui vont choisir de l'exercer. La distinction qui pour nous la programme politique, notre programme politique. Notre idéologie, c'est ça. Neskoul fi Tunis tchki, w neskoul fi Tunis tlki. Neskoul tahki haou al-aila hadika amlet haka, haou hada msarquna, haou hada hatou fi al-habs, haou hada adbou. Neskoul tahki fi Tunis. Ma famesh ghir li hal wad' al-blad w wad' al-mwatni. Ydhur li ma'na barsha twansa ma humsh hassin bil-hurriya ntaahom, ma humsh hassin bil-karama ntaahom. Flousom w flous wladhom w flous ma'na ebaa'hom w umhatom. ما يعرفوش وين ماشيين معناها كل شيء هم ناس يستناو معناها في رسول جديد باش يجي هما اليوم برشا يستناو اليوم 40 سنه قاعدين يستناو شكون باش يجي منحهم كي نجي نشوفوا الناس نقول لك عطينا اي عطينا ان بروغرام كي تعطينا ان بروغرام راهو نتبعوك اي داكورد وعلاش ما نخموش مع بعضنا البروغرام ولا يجيك واحد يقول لك اون فا فو سويفر دو تري تري بري معناها اون فا فوار سكو سا فو دير اي معناها سي با ان فيلم معناها Il n'y a pas des spectateurs ou il n'y a pas des acteurs en politique. Tout est une question de résultat, Marie, en politique. Tout est une question de résultat. Ça dépend où on veut aller. D'accord, voilà, tu as plusieurs partis politiques, voilà, plusieurs personnalités politiques. Elles considèrent l'engagement en tant qu'engagement. Voilà, l'important pour elles, c'est de s'engager. Tu vois, je m'engage par conscience. On ne s'engage pas pour avoir un résultat. Mais ça, c'est encore la culture du résultat. C'est très très bien. La conscience, c'est très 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 important. De toute façon, on n'arrivera à rien. Donc, peut-être que la spécificité de Birsa, pour apporter une conclusion à mon intervention, c'est de dire qu'on ne s'engage pas pour nous. On s'engage pour les Tunisiens. اما اون فو با سانجاجي بور لي تونيزيان سون لي تونيزيان نحب نعملوها حكايه معنا كلنا مع بعضنا اي سيت ايدي معناها دونجاجي لو بلوس دو مون بوسيبل اي با لا فالور فار دو بيرسا سي سا معناها اون افونس اما اون افونس انصومبل